الاسرة ديال نورا الله يرحمها، وتعازينا الحارة الاسرة الرياضية بشكل عام وفريق وجمهور الرجاوي والجماهير المغربية عامه. كيف جات الفكره؟ هو اننا حنا كاملين بالريشه ديالي، يعني كانسان، يعني بقات فيا الحال اننا في القرن 21 ومازال كنشوفوا بحال هاد الانتكاسات، مازال كنشوفوا بحال هاد المشاكل في الملاعب ديالنا. ويعني لا يعقل وعيب وعار ان هاد الشابة تكون ضحية ديال بزاف ديال المشاكل. كنموذج وكرساله ديال الدولة العربية قطر اللي نظمت المونديال واللي عطات عده رسائل في التنظيم.